لك شيء. لك حبيب قلبي فايق وعم يفطر كمان. لك الله يسعد لي هالصباح، ان شاء الله بيقبرني هالوش وحلو. ولك بعيد الشر. خايفة عليه؟ وجوزي؟ مو خايفة عليه، غيرانة من علاقتنا. بدكن شيء؟ هلا هذا اسمه اكل؟ بابي شو نسيان انه انا موديل؟ والله مالي نسيان يا روحي، خلص مثل ما بدك روحي مثل ما بدك. شو عنا هالشهر؟ هالشهر؟ شو عنا؟ ولا شيء، بس عيد ميلادي. يا حبيبة بابي يا حبيبة بابي، بتصدقي نسيان؟ وهي ذكرتك، اوعى تنسى. لك أنا بسترجي انسى يا روحي. يلا باي، بدكن شيء؟ مع ماما ما أكلتي شيء. الله معك دكتور. الله معك يا روحي. ما بعرف ليش بضل قلبي عند هالبنت. بتعرفي يا وداد، يوم عن يوم هالبنت عم تاخذ لي عقلي. اللي صفيان منه شيء على اساس. خليه طابق مستور يا مخلوقة.